الحمد لله العزيز الجبار صاحب النعم الكبار وذي الفضل المدرار، نحمده جل وعلا ونثني عليه، وأصلي وأسلم على نبيه المختار وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم القيامة. أما بعد، أرحب بإخوتي الأعزاء سائلا الله عز وجل لهم التوفيق لخيري الدنيا والآخرة. في هذه الأيام تنتاب العالم أجمع أخبار هذه الجائحة، جائحة كورونا، التي تتعلق بفيروس صغير يقدر الله جل وعلا دخوله للأبدان فيتكاثر ومن ثم ينتشر. ألا إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله. ومن ثم نذكر التذكير أولا، فإن النبي صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن قال: إنك تأتي قوما أهل كتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه إلى أن يوحدوا الله. ومن هنا كان أول واجب على المكلف هو التوحيد وشهادة أن لا إله إلا الله. وبالتالي نعلم خطأ تلك المناهج التي تقدم أعمالا أخرى، منهم من يقدم الأخلاق ومنهم من يقدم الدعوة. أمر من هذه الأمور إذا لم يكن قبله توحيد فإنه لم يبنى على أساس صحيح. والنبي صلى الله عليه وسلم لبث سنوات عديدات في مكة لم يكن من شأنه إلا التوحيد وإصلاح ما في هذه القلوب لترتبط بربنا علام الغيوب سبحانه وتعالى. ومن ثم علينا في هذه الأيام أن نذكر بهذا الباب، باب التوحيد. وباب التوحيد ينطلق العبد فيه من عدد من الأمور، أولها استشعار قدرة رب العزة والجلال، فهو القادر على كل شيء، القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. القادر الذي لا يعجزه شيء. فانظر كيف ارتج العالم أجمع بسبب شيء يسير قدره رب العزة والجلال، فيروس لا يشاهد إلى حالك. كيف اختلف برنامجك اليومي بسبب هذا القدر الذي قدره الله جل وعلا. وبالتالي نستشعر قدرة الله علينا، وهكذا نستشعر غناه سبحانه وتعالى، كما قال: يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. نحن فقراء لا نستغني عن فضله جل وعلا وعن رحمته بنا، وهذا يجعل القلوب ترتبط به سبحانه وتعالى. ومن ثم نخاف من الله، نخاف من الله. الأول في القدرة وفي الغنى، هذا من توحيد الربوبية. والآن في توحيد الألوهية، فنخاف من الله جل وعلا أن يقدر علينا المقادير العظيمة سواء في الدنيا أو في الآخرة، ونستشعر أنه سبحانه أهلك أمما عظيمة بأسباب سهلة يسيرة. فأهلك قوم نوح وقوم فرعون بالماء، الماء هذا الذي تشرب. وأهلك قوم عاد بالريح، هذا الهواء الذي لا تشاهده. وأهلك قوم ثمود بالصوت، بالصيحة. أسباب يسيرة تهلك أمما كثيرة إذا قدرها رب العزة والجلال، وبالتالي نخاف منه سبحانه وتعالى. وهكذا أيضا
نستشعر ما قدره الله جل وعلا على العباد من المصائب ومن الأقدار، يقدرها جل وعلا في لحظات. وفي نفس الوقت كما أننا نخاف منه سبحانه ونعلم أن الخوف عبادة، كما قال تعالى: ولمن خاف مقام ربه جنتان، كذلك نرجوه ونؤمل في فضله سبحانه وتعالى، ويكون عندنا حسن ظن في الله أنه سيرحمنا وأنه سيتولانا. والرجاء عبادة عظيمة. يقول الله عز وجل في الحديث القدسي: أنا عند ظن عبدي بي فليظن بي ما شاء. وقال عن الكفار والمنافقين: الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء، وغضب الله عليهم. والجمع بين الرجاء والخوف شأن أهل الإيمان، ولذا قال الله جل وعلا عن الأنبياء عليهم السلام: كانوا يدعوننا رغبا ورهبا. وليس من شأننا أن نسير على طريقة بعض المتصوفة الذين يقولون نعبده بالحب. الحب مطلوب كما قال تعالى: والذين آمنوا أشد حبا لله. ولكن أيضا الخوف مطلوب والرجاء مطلوب. ولذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: أنا أعلمكم بالله وأخشاكم له. وأثنى الله جل وعلا على العلماء فقال: الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وقال: إنما يخشى الله من عباده العلماء. وكذلك عندنا عبادات أخرى، عبادات من التوحيد، كعبادة التوكل على الله سبحانه وتعالى. فنعلم أنه لا يكون شيء في الكون إلا بخلق من الله وتقدير منه سبحانه وتعالى، فنؤمن بالقضاء والقدر كما قال تعالى: إنا كل شيء خلقناه بقدر. وكذلك نتوكل عليه سبحانه وتعالى. ومن يتوكل على الله فهو حسبه، أي كافيه، يكفيه كل شيء. وهكذا لا نتوكل إلا على الله كما قال: وعلى ربهم يتوكلون. قدم المعمول على ربهم لإفادة الحصر والاختصاص، فالتوكل على الله وحده. ولا يعني هذا أن نترك الأسباب، الأسباب مطلوبة كما قال تعالى: خذوا حذركم، كما قال: أعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل، وكما قال النبي صلى الله عليه وسلم في أحاديث كثيرة في الأمر بالتداوي: عباد الله تداووا فإنه ما من داء إلا وله دواء. وهكذا نعبد الله جل وعلا بعبادتي الصبر والشكر. ولا ينبغي أن تخلو أحوالك من هاتين العبادتين، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير وليس ذلك إلا للمؤمن، إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. والشكر يكون بالاعتراف بالقلب أن ما عندنا من النعم من الله. انظر كم لله عليك من نعمة، كم لله عليك من نعمة، في سمعك، في بصرك، في يديك وقدميك، في قدرتك على النطق والسمع والتفكير، في قدرتك على هضم الطعام وشرب الماء، إلى غير ذلك من النعم الكثيرة. من أعظم نعم الله عليك أن هداك لدين الإسلام، أن جعلك من أهل التوحيد. وهكذا بعبادة الصبر، فتتحمل الأقدار المؤلمة وتعلم أن الله جل وعلا هو الذي قدرها، وبالتالي ترضى عن الله لأن الله لم يرد بك إلا الخير، وبالتالي تكون هذه المقادير خيرا لك وتكون عاقبتها حميدة في حقك، لأنك صبرت عليها ورضيت عن الله في قضائه وقدره، فيرضى الله عنك
فالشكر والصبر والرضا من أسباب رضا الله، كما قال تعالى: وإن تشكروا يرضه لكم. كما قال تعالى في الصبر: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وحينئذ استشعر عظيم نعم الله عز وجل عليك. وسأضرب لك مثلا بعظيم هذه النعم. ومن تلك النعم هذا الهواء الذي تتنفسه كل لحظة يدخل في جوفك ويخرج. هؤلاء المرضى الذين أصيبوا بهذا المرض يعجز الواحد منهم عن أن يتنفس تنفسا صحيحا، وبالتالي يحتاجون إلى أجهزة التنفس الصناعي الذي أصبحت الدول الكبرى تتخاصم من أجل هذه الأجهزة، مع ما لديها من إمكانات وقدرات، وما عندها من جيوش ورجال، وما عندها من مصانع، وأنتم تشاهدون أخبار ذلك التي تنقل لكم. ولذلك اشكر الله على نعمه، فتفكر في نعم الله عليك وعلى من حولك، ومن ثم اشكره سبحانه وتعالى بالاعتراف أن هذه النعم من عند الله. ما تقول هذا بجهدي ولا هذا بإتقاني ومعرفتي، هذا فضل من رب العزة والجلال. وكذلك تتحدث بها باللسان وتصرفها في مراضي رب العزة والجلال. وأما بنعمة ربك فحدث. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. ومن شكر الله عز وجل أن تشكر من كان سببا في نزول نعم الله عليك، كما في الحديث: من لم يشكر الناس لم يشكر الله. وكما قال تعالى: أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. ولذلك اعرف فضل الآخرين عليك، وتناسى ما كان منك من إحسان إليهم، لأنك تريد بذلك رضا رب العزة والجلال ورفعة الدرجة عنده سبحانه وتعالى. ومن هنا تشكر من له فضل عليك وإحسان. من أمثلة هذه الدولة التي نعيش فيها، تشكر الله جعلك الله فيها، إذ هي دولة التوحيد، دولة الإسلام، دولة تقوم بالحرمين الشريفين، وتقوم على ضيوف رب العزة والجلال من الحجيج والمعتمرين، وكانت سببا في كثير من النعم على الناس في دينهم، في تعليمهم، في مساكنهم، في مآكلهم ومشاربهم. ومن ثم تتقرب إلى الله جل وعلا بشكر هذه النعم، وكذلك شكر من كان سببا فيها. ومن الأمور التي أوصيكم بها أن تزرعوا ثناء الناس بعضهم على بعض فيما يتعلق بأعمالهم الصالحة. فكل من أدى عملا صالحا تقرب إلى الله بالثناء عليه وبالتعريف بجهده من أجل أن يقتدى به ويسار على طريقته. وحينئذ أذكر في هذه الأزمات بمواقف 4 فئات كان لهم أثر جميل في حياة الناس. أول هذه الفئات علماء الشريعة، الدعاة إلى دينه، الذين يعرفون الناس بما وجب عليهم، الذين يبثون الطمأنينة في القلوب، والذين يعلقون هذه القلوب برب العزة والجلال، والذين يزرعون الأمل وحسن الظن في الله. وهكذا يتقربون إلى الله جل وعلا بمعرفة فضل الطواقم الطبية التي كان لها جهودها ومواجهتها بهذا المرض. وكذلك يتقربون إلى الله جل وعلا بالثناء على جهود الجهات الأمنية والعسكرية
لما يبذلونه في تثبيت أحوال الناس واستقرارهم، وكذلك ما يتعلق بالجهات الخيرية التي تتولى تفقد حاجات المحتاجين وتسعى إلى إيصال المنافع إليهم، ومن ثم يدعمهم الإنسان بما يستطيع بقول جميل ودعوة صادقة، وبكل ما يستطيعه يتقرب بذلك لله سبحانه وتعالى. وهكذا من الأمور التي أذكر بها إخوتي الأعزاء أن يتقربوا إلى الله جل وعلا باتخاذ الشريعة بأمثلة كثيرة في هذا الباب. من هذا قول النبي صلى الله عليه وسلم: من تصبح على 7 تمرات عجوة لم يضره سحر ولا سم. هذا من اتخاذ الإجراءات الاحترازية، وهو من القربات التي يتقرب بها، لأننا بذلك نحفظ هذا البدن. والله تعالى يقول: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة، ويقول سبحانه: ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ولذلك لما خشي عمرو بن العاص من الاغتسال في صبيحة الليلة الباردة وترك الاغتسال وسأله النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك، قال: إني سمعت الله يقول: ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. فتركت الاغتسال، فصوبه النبي صلى الله عليه وسلم وأقره ولم ينكر عليه. والمقصود أنه ينبغي بنا أن نعيد صياغة القلوب، وأن نجعلها على أحسن المناهج والدروب. نعيد صياغة هذه القلوب لنزرع فيها المعاني الإيمانية، معاني التوحيد الذي هو بمثابة الأساس لكل أعمال الناس. متى زرعنا مخافة علام الغيوب في القلوب حينئذ تدارأ الناس من أفعال السوء، وحينئذ أقدموا على أفعال الخير. وهكذا نزرع في قلوب الناس استشعار مراقبة الله جل وعلا لهم، فإن الله مطلع على أحوالهم، يعلم ما في ضمائرهم وصدورهم، كما قال سبحانه: واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. وقال: يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. وقال: يعلم السر وأخفى. وهكذا نستشعر أن الله قد سجل أو قد وكل بنا ملائكة يسجلون أعمالنا، كما قال سبحانه: إنكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. كما قال تعالى: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. إن زراعة هذه الأمور في قلوب الناس ممهدة إلى إصلاح أحوالهم واستقامة أمورهم، ولن تكون الأخلاق صحيحة مستمرة إلا بالتوحيد. وإن من أعظم خصال التوحيد التي ينبغي بنا أن نزرعها في قلوب الناس عبادة الإخلاص، كما قال تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. وكما قال تعالى: فاعبد الله مخلصا له الدين. والإخلاص بإفراد العبادة لله، وبالتالي تكون نية الإنسان في شيئين: استجلاب رضا رب العزة والجلال، والحصول على أجر الآخرة ورفعة الدرجة في الجنة. كما قال جل وعلا: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. وكما قال تعالى: ومن كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. ومن ثم تفكر في أي عمل قبل أن تقدم عليه، هل ينفعك في الآخرة؟ هل ينفعك في الآخرة أو لا؟ فإن كان ينفعك في الآخرة أقدم عليه، وإن كان لا ينفعك في الآخرة فاتركه
وفكر كيف تجعل أعمالك اليومية تنفعك في الآخرة. بارك الله فيك ووفقك الله لكل خير، وجعلك الله من أهل قوله سبحانه: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. كما أسأله جل وعلا أن يجعلك موفقا مباركا إماما في الهدى تتبع في الطاعات، وأسأله جل وعلا أن يجزي هؤلاء الذين لهم أعمال خيرة خير الجزاء. ومن ذلك مكتب الدعوة في المنطقة الشرقية وفرع وزارة الشؤون الإسلامية في المنطقة الشرقية على ما يبذلون، ومن ذلك هذه المحاضرات. كما أسأله جل وعلا أن يرشاد والدعوة بارك الله فيهم وجعل الله في جهودهم البركة والخير. كما أسأله جل وعلا أن يجزي ولاة أمورنا كل خير، وأن يبارك في جهودهم، وأن يحمي الطواقم الطبية من الأمراض والأوبئة. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أسألك أن ترفع الوباء عن الخلق. اللهم ارفع الوباء، اللهم ارفع الوباء، اللهم ارفع الوباء، اللهم إنه لا يعجزك ذلك. اللهم يا حي يا قيوم نسألك أن تعجل برفع الوباء بفضلك وإحسانك يا ذا الجلال والإكرام. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين.